بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم البنات في قناتي واهلا وسهلا بكم. كما عودتكم اليوم جيتكم بهذه النصيحة، ان شاء الله نكون نفيدكم بها. اليوم حنتكلم على هذه الماكينة كما كتشوفوا فيها. الماكينة هذه صغيرة تخدعوا فيها بزاف بنات، بزاف بنات تخدعوا في هذه الماكينة. كتشوفوا فيها هذا العفاس تاعها، هذا الشاحن تاعها chargeur. هذه الماكينة راهي غير jetable كما كتشوفوا، غير jetable، كل شيء مصنوع من البلاستيك، ويروجوا لها بزاف في مواقع التواصل الاجتماعي، يروجوا لها بزاف في مواقع التواصل الاجتماعي، والناس بزاف يكوموندوها ويجيبوها على اساس ماكينة خياطة كبيرة. شوف ما توصلك، شوفي كيفاش. انتبهوا لهذه المشكل، لانه هذه الماكينة راهي ما تخيطش، ما تخدمش، غير jetable، ما تساعد حتى وحده في العمل. وان شاء الله نكون فتكم بهذه النصيحة على هذه الماكينة، يعني كنصيحه حذروا منها، ما هيش عملية وما هيش solide، يعني حاجة jetable، يوم يومين تتكسر. المشكل ان يروجوا ليها بزاف في مواقع التواصل، تكوموندوها اونلاين.